أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إن جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإن لجاهلون ما علي سيدا جرذا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا وإذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاوروا عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه
أي بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولا مولئت منهم رعبا وكذلك وبعثناهم ليتساءلون بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى من فليأتكم برزق منهم وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنه من يظهر عليكم يرجموكم أو يعيدكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرا فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تفتي فيهم منهم أحدا صدق اللہ العظیم۔ میرے دوستو، میں نے سورت الکہف کی تلاوت کی ہے۔ آج جمعے کا روز ہے، مسلمانوں کی عید کا دن ہے، تو سب سے پہلے میں تمام مسلمانوں کو عید کی مبارک دیتا ہوں، جمعے کی مبارک دیتا ہوں، تمام اہل اسلام کو جمعے کی مبارک دیتا ہوں۔ اور دوسرے نمبر پر آج 14 اگست ہے، ہمارا پاکستانیوں کا آزادی کا دن ہے۔ اس موقع پر میں اپنے تمام پاکستانیوں کو، اپنے تمام ہم وطنوں کو آزادی کی مبارک دیتا ہوں۔ آزادی بہت بڑی چیز ہے، اس کو ہم اچھی طرح جانتے ہیں، تو میں اپنے تمام پاکستانی دوستوں کو جو یہاں یورپ میں ہیں اور جو ہمارے پاکستان میں ہیں، میں سب دوستوں کو آزادی کی مبارک دیتا ہوں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام پاکستانیوں کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور جو مسلمان بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔